صلى الله عليه وسلم. طلع البدر علينا، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا، وجب الشكر علينا. الحمد لله رب العالمين. وجب الشكر علينا، وجب الشكر علينا. ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا. ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت بالأمر المطاع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع. جئت شرفت المدينة، جئت شرفت المدينة. مرحبا يا خير دار، مرحبا يا خير دار. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا. ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا، طلع البدر علينا الوداع. وجب الشكر علينا. ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. الحمد لله على الإسلام، أنعامه من أفضل الأنعام. أسكننا بالبلد الحرام، واختصنا بأحمد التهام، أحمد التهام، أحمد التهام. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. طلع نور المبين، طلع نور المبين. نور خير المرسلين، نور أمن وصلاة، نور حق ويقين. ساقه الله تعالى رحمة للعالمين. فعلى البر شعاع وعلى البحر شعاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا. ما دعا لله داع. وجب الشكر علينا. روحي فداء لمن أخلق. شددت بأن
الشكر علينا وجب الشكر علينا وجب الشكر علينا وجب الشكر علينا ما جب الشكر ما جب الشكر قال طب على حميري شهدت على أحمد أنه رسول من الله بارئ النسم فلو مد عمري إلى عمره لكنت وزيرا له وابن عم طلع البدر علينا من ثانيات الودار وجب الشكر